او حركة ارهابيه. الدور القادم على بوليزاريو. بوليزاريو ستصنف حركة ارهابيه، دوها من عندي. والشيء اللي مخوفني ان الجزائر ستوافق. الجزائر في ظل الحكم الراشد لفخامه الزعيم ستوافق مثل ما وافقت على قطاع غزه، وبالتالي تخلصنا من فلسطين، تخلصنا من الصحراء الغربيه. واحد يقول لي يا بزديره، ما هي يعني كون نقولوا الناس المؤشرات راك تشوف فيها؟ مؤشرات بسيطه. رئيس ترامب ارسل المبعوث تاعو وتصريحات وكذا وكذا، قال نعطيكم شهرين يا جزائر، تبون نعطيك شهرين تحل مشاكلك مع المروك، نهاية le 31 ديسمبر تكون كملت مشاكلك مع المغرب، تفاهموا في بيناتكم، خطونا من مشاكل، مانيش حاب ندخل بيناتكم ونبدا نقربع. يخرج لنا وزير الخارجية احمد عطاف يقول لك احنا الان ما عندناش مشكل، احنا نكونوا وسيط ما بين المغرب والصحراء الغربيه. شني وسيط مع الصحراء؟ من 76 حتى 2025 المغرب يعتبرك أنت الطرف وأنت العدو وأنت.